لك نهار 15 شتنبر. كاينه واحد الحملة الناس غيهاجروا فيها، وانا واحد من داك الناس. شنو يقدر يوقع في ديك النهار زعما؟ شنو نقول لك، راه بغينا نخويو المغرب وصافي، هادشي اللي كاين. ما كاين المغرب ما عطانا حتى شي حاجة، فهمت؟ بالنسبة لي انا بغيت نهاجر وصافي، ما كاين ما يدار هنا، ما كاين لا خدمة لا والو. في نظرك يعني زعما السلطات ما غاتعملش شي تدخلات شي؟ ضروري غادي تكون تدخلات وغيكون تما العنف وبزاف ديال الاخر، ولكن عاوتاني راه كل واحد كيشوف واحد الطريقة اللي غتنفعو، فهمت؟ بالنسبة لي انا راه ماشي واحد دير واحد 70% بحال هكا، اما حياة اما موت، فهمت؟ فوقاش تينا واخد هاد القرار زعما؟ بزاف هادي شي عامين ولا تنمشيو تيردوني شحال من مرة. يعني شكون الاسباب اللي خلاوك انك راه ما كاينش ما يدار، قرينا حتى طبنا جبنا الباك وفي الاخر ما خدامين ما والو، انت كتشوف كنضربوا تماره وصافي. كنخدم كل مرة وفين، مرة في البنية، مرة كل مرة وفين، ما نكذب عليك.